السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. لكم منتظر رجعنا لكم مقطع جديد. طبعا اليوم راح نسوي الحلقة الثانية، نأثث البيت، فحطوا لايك، اشتراك، يلا نبدي. طبعا اذا عجبكم البيت، طبعا اليوم شباب راح نأثث البيت مثل ما قلنا لكم. طبعا هاي عدلتها توي تفاصيل وتسويت على مود ما يجون هذول وحوش شباب. يلا هسه نجيب اول غرفة، راح تكون هاي المطبخ. المطبخ راح يكون شباب. اوكي شباب، هذا المطبخ الجميل، مطبخ كلش جميل. نانا راح تكون بالنص، نانا الاكل عود راح نحطه شباب. لا شباب، انا شماني نجيب هيجي، بعدين هيجي يا ولد يا شباب، بعدين نجي هنا المغسلة، مناظر وكذا. نحط هنا هيجي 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 شباب. طبعا يلا خلينا نكمل شباب. هاي ما عليكم بها، هاي تفجر ام البيت. اوكي اوكي اوكي، هسه نجيب ال crafting table وهاي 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 شباب. طبعا هذني راح يكونن بالمطبخ، لان ذاك الطابق راح تكون غرفة. طبعا شباب اثثت المطبخ حاليا، وشباب راح نحط الميز الطعام، راح نحط الميز الطعام طبعا مثل ما قلت لكم. وين الشيء؟ طبعا شباب شمع هم نحط، لان حلو يصير المكان، اذا شمع حلو يصير المكان. اوكي شباب، نجيب هيجي، بعدين نجيب الاكلات، السمك وهاي. ها نسيت شباب، كراسي كراسي، المهم الكراسي شباب، الكراسي هسه نسوي. طبعا انا ملك البناء شباب، اي شي تطلبوني مني ابني، بس مو شي صعب. طبعا شباب كملنا، بس نكسر هذني وهذني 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 وهذني، نحط هيجي. اوكي نحط هسه اثنين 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 اثنين، وبقى الدجاج اثنين واثنين. هنا راح يكون الشمع. ويا شباب، شباب هاي لعيونكم راح احط 4 شموع. اوكي شباب، نبي نفتحن كلهن. طبعا شباب كملنا الاثاث، هسه راح نسوي اثاث غرفتي. طبعا الله على الجمال. طبعا هسه راح نسوي غرفتي هي هاي، اقدر اباور. طبعا راح نسوي تلفزيون همه، اقعد عليه واباور تلفزيون. طبعا شباب هم راح نسوي افلام. طبعا شباب لا والله شباب تلفزيون ما يكفي، بس عادي مو مشكلة. نسوي هيجي، لا مو هيجي، هيجي، لا، لا مو هيجي، مو هيجي، لا شباب ترى عادي مو مشكلة. شوف هاي الصورة شكبراتي. اوكي هذا التلفزيون شباب، نجي نحط هذني. لا لا كلش بعيد، الغرفة كبيرة واسعة كأنها مراعي. اوكي شباب، الله على ولا على الاحتراف. هسه نجي نسوي هيجي، بعدين نعود اشارات التلفزيون. شباب اثاث غرفتي احلى اثاث. طبعا شباب، يلا اجيب سريري من اللون ال blue. 1، انا سريري بالنص. 1، 2، 3، كلهن من اللون ال blue. بعدين راح اسوي قعدة شواية. الله على الفكرات الجميلة يا شباب، فكرات حلوة، يعني ما ادري شلون افكار افكر انا. يسموني نونو الذكي يفكر. لا لا، شنو شنو؟ لا شباب، خلينا نعدل شباب. طبعا ما عليكم، ما عليكم، ما عليكم، ما عليكم. يمي يمي، انا اصلحها يمي. صلحناها بسرعة البرق شباب. يلا خلينا نسوي هسه القعدة. القعدة راح نسويها هنا، نحط اربع شوايات، وهنا ثلاثة يا شباب. هنا راح نحط ثلاثة، وهنا راح نحط شباب. طبعا هذني راح نقعد عليها. طبعا تقولوا لي شباب شلون ما تحترق؟ لان انا creative. شلون منين اجيب هذني البلوكات؟ ولا شباب، ولا على الاحتراف. سوينا، خلصنا. طبعا هسه بس باقي نخلص غرفتي، ويلا خلنا نروح اكمل اثاث غرفتي. طبعا شباب، اثاث غرفتي بسيط. فشباب، وانا انتهت الحلقة. اذا عجبتكم لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل الجرس.